السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم. وصفة ممتازة للكحة وللسعال الحاد. يعني كناخدو هذا كما شفتو راهو حب الرشاد. كنقوه نغربلوه نقوه. انا كنغسلو كنوضعو في الصفايه ونغسلو. وكنوضعوه في واحد الكاسرونه ونخليوه يغلى على النار 5 دقائق. 5 دقائق فقط. تقريبا معلقة كبيرة. نصفيه. وملي نبغي نرقدو نعسو نشربوا واحد الكاس صغير كما كتشوفوا راه كيطلق واحد اللون صفر. وملي نبغيو نعسو نشربوه هو دافي واحد الكاس سخون. هذا راه مفيد ومجرب للسعال. والله العظيم لا مفيد. جربوه.